السلام عليكم. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من نجم ملاعب مع احمد فواز. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عندنا الاخبار وعندنا الكواليس وعندنا مفاجآت مهمه جدا جدا، سعيده وحاجات مميزه لجماهير نادي الزمالك. ولكن في البدايه، لو مش مشترك في القناه اكيد يسعدنا اشتراكك في القناه وتفعيلك لزر الجرس، وحابين نشكر الزملكاويه على الدعم المتواصل. شكرا لكم يا احلى واجمل جمهور في الدنيا. هنبدأ أول الأخبار وأول الكواليس بالكلام اللي قاله مهيب عبد الهادي بالأمس وتصريحات. يعني أنا معرفش هو عايز إيه من الزمالك، معرفش مركز ليه مع نادي الزمالك، معرفش كل شوية مع احترامنا لشخصه يدي هبدة جديدة لجماهير الزمالك ليه. قال لك إيه امبارح في الحلقة اللي كان بيقدمها الراجل اتكلم وقال لك إن سيف فاروق جعفر لاعب نادي الزمالك وقع وخلص كل شيء مع نادي بيراميدز. ده كلام مين؟ ده كلام مهيب عبد الهادي اللي قال لك فيه ان اللاعب وقع وخلص وانهى كل شيء مع نادي بيراميدز. ومش بس كده، ده حصل على مقدم التعاقد مع نادي بيراميدز. ده كلام مين؟ ده كلام مهيب عبد الهادي اللي قاله على نادي الزمالك وعلى اللاعب. طيب مع احترامنا الكامل، هو لو ده لاعب في الاهلي كنت تقدر تتكلم؟ كنت تقدر تجيب سيرته اصلا؟ لا، انما ضرب في الزمالك واستقرار الزمالك. طيب اللاعب طلع قال لك ان هو وقع؟ لا. الوكيل بتاعه قال لك ان هو وقع لبيراميدز؟ لا. نادي بيراميدز قال لك ان هو وقع مع اللاعب؟ لا. يبقى انت جبت الهبد ده منين؟ فبلاش تقول لا في لعيبه نادي الزمالك. المعلومه اللي عندنا ان حتى الان الزمالك بيتفاوض مع اللاعب علشان يجدد مع اللاعب. فبلاش هبد، الله يصلح حالك، وبلاش ضرب في استقرار نادي الزمالك. ده كلامنا موجه لمهيب عبد الهادي. طيب كمان يا صديقي الغالي بقى نخش على اول تصريحات للمدير الفني خوان كارلوس اوسوريو، المدير الفني لنادي الزمالك بعد الفوز بالامس على فريق طلائع الجيش. والراجل اتكلم امبارح وقال لك ان هو بيقوم بتغيير طريقه اللعب كل مباراه، وان كل مباراه ليها بالنسبه له تكتيك معين وطريقه لعب معينه، خصوصا امام الفرق الكبيره. ده كلام اوسوريو. كمان اضاف الراجل وقال لك ان هو في الوقت الحالي اصبح عارف امكانيات وقدرات اللاعبين، واصبح يعني يعرف نواقص الفريق، وكمان حدد النواقص اللي محتاجها الفريق في الفتره المقبله. وقال كمان ان الراجل يعني ان مصطفى شلبي متالق في الفتره الاخيره، وان ان هو بيطلب انضمام مصطفى شلبي لمنتخب مصر بعد التالق اللي فيه مصطفى شلبي. كمان اشاد بمحمد اشرف رؤى وقال ان هو لاعب تكتيكي كويس جدا جدا، وبيلتزم بالتعليمات وبينفذها بشكل جيد جدا جدا داخل المستطيل الاخضر. ده كلام مين؟ كلام اخوان كارلوس سوريو. وقال ان احنا بنحاول نصلح الاخطاء والغلطات اللي بيقع فيها اللاعبين، وهنظهر بشكل كويس في البطوله العربيه. ده كلام اخوان كارلوس اوسوريو. طيب كمان برضه يا صديقي الغالي من ضمن الاخبار والكواليس، الكابتن مدحت عبد الهادي بعد نهايه المباراه برضه اتكلم وقال الناس اللي بتنتقد اسوريو وبتنتقد طريقه اللعب، قال ان الزمالك الوحيد في مصر اللي بيلعب بالطريقه اللي بيلعب بيها اسوريو حاليا، والراجل عايز يستكشف اللاعبين، والراجل عايز يقف على نقاط القوه والضعف في الفريق. وكمان قال ان نادي الزمالك هيظهر بشكل كويس جدا جدا الموسم المقبل، والراجل وعد جماهير الزمالك ان هيكون في شكل مختلف تماما تماما في البطوله العربيه عن الاداء اللي في نادي الزمالك. وقال ان اللاعبين بيحاولوا يطوروا من نفسهم، واللاعبين بيحاولوا ان يكون في يعني فنيات افضل من اللي فيها. وسعيد بالفوز على فريق طلائع الجيش والوصول للنقطه 50. وقال ان احنا نوعد كل الجماهير ان اللاعبين ستبذل قصارى جهدها في المباريات المقبله. ده كلام وتصريحات الكابتن مدحت عبد الهادي. كمان برضو يا صديقي الغالي، نادي الزمالك المباراة اللي جاية بالنسبة له هتكون أمام الاتحاد السكندري سيد البلد، هتكون يوم 5 يونيو المقبل مع الاتحاد السكندري. الاتحاد السكندري آخر مبارياته مش ما بيأديش فيها بشكل جيد، ولكن الاتحاد بيموت نفسه بقاتل من أجل الحصول على 3 نقاط في كل مباراة. فإن شاء الله ربنا يكرمنا ويفوز نادي الزمالك يوم 5، يعني بنتكلم لسه حوالي قدامنا أسبوع، فربنا يكرم نادي الزمالك. كمان الكابتن رضا عبد العال برضه يعني لازم يكون ليه تصريحات. قال لك الناس اللي فرحانه بالفوز، قال لك ده فوز بالصدفه، اوعى تفتكروا ان اسوريو ده مدرب. ده مدرب يجي يصور، بصوا الطريقه اللي بيقعد بيها، ده مش طريقه مدرب، ده واحد جاي يصور المباراه. انما المباراه مكسب بالصدفه، والمباراه سمك لبن تمر هندي. ده الوصف اللي قاله مين؟ الكابتن رضا عبد العال على فوز نادي الزمالك بالامس. طبعا بالنسبه لي لا تعليق.
كمان يا صديقي الغالي برضو الحاج محمد مصلح رئيس الاتحاد السكندري بعد التراجع عن الاستقاله بتاعته، بعد ما كان مصمم ان هو يستقيل والكلام ده كله، والراجل خلاص رجع وتواجد بشكل رسمي في منصبه في رئاسه مجلس اداره الاتحاد السكندري. الراجل اتكلم وكانوا مستضيفينه بالامس في مابولولو وانتقال مابولولو والكلام ده كله. الراجل قال ان مابولولو عنده عرضين، عرض من الدوري السعودي وعنده عرض من الدوري الاماراتي، ولكن الاولويه بالنسبه لنا ان احنا ما نبيعش اللاعب، ولكن لو فكرنا نبيعه هنبيعه خارج الدوري المصري، واحنا هيكون محتاجين فيه مبلغ كويس جدا جدا، لانه من افضل اللاعبين اللي موجودين في بطوله الدوري، وهو هداف بطوله الدوري. ده كلام مين؟ كلام الحاج محمد مصلح رئيس الاتحاد السكندري. وعن قصه محمود علاء، قال ان محمود علاء ملك نادي الزمالك، وان اللاعب هيرجع بنهايه الموسم لنادي الزمالك. كمان في اشاعه اتضربت في السوشيال ميديا، انا بقول لك اشاعه، لما بقول لك خبر بيبقى خبر، دي اشاعه وهبده جديده من السوشيال ميديا، ان نادي الزمالك بيطلب عوده عماد نبيل دونجا وعمر جابر من جديد لنادي بيراميدز، مقابل مين؟ مقابل الحصول على خدمات ابراهيم عادل. طبعا انت كزملكاوي تقول لك يا ريت، انت لو زملكاوي وبتتفرج عليه يقول لك خلاص يا ريت الزمالك يرجع دونجا ويرجع عمر جابر ويجيب ابراهيم عادل، ولكن الزمالك لا اتكلم في الموضوع ده ولا عمل اي حاجه بالنسبه للموضوع ده. كمان نروح بقى يا صديقي الغالي على مفاجاه مدويه، مفاجاه من العيار الثقيل حصلت. ان خلي بالك من الحته دي، ان احمد حسام ميدو بيتفاوض مع اشرف بن شرقي. قسما بالله العلي العظيم اللي انا بقوله ده حصل. اشرف بن شرقي في مفاوضات حاليا مع احمد حسام ميدو والمسؤولين في نادي الزمالك. وعايز اقول لك بالمناسبه، امير مرتضى منصور يعني الراجل حاليا في المانيا بيعمل اشاعات على الظهر، ربنا يشفيه ويعفي عنه ان شاء الله. الراجل حاليا بيتواصل مع ميدو، حلقه الوصل ونقطه الوصل ما بين الاداره وامير والمستشار مرتضى هو احمد حسام ميدو بيتواصل مع اشرف بن شرقي علشان يشوف عودته من جديد لنادي الزمالك، والزمالك بيبرم صفقات قويه جدا جدا استعدادا للموسم الجديد. فاشرف بن شرقي اصبح حاليا موجود في الصوره بشكل قوي جدا جدا. انا ما قلتلكش اللاعب وقع، انا بقول لك في مفاوضات، الزمالك بيفتح مفاوضات، يعني الزمالك ممكن يفتح خط اتصال مع 30 40 لاعب. مش معنى كده ان هو يتعاقد معاهم كلهم، معنى كده ان هو بيشوف مثلا اللاعب رقم 1، اللاعب رقم 2، اللاعب رقم 3، هل اللاعب ده هيجي ولا مش هيجي، ويشوف احتياجاته بالنسبه للموسم الجديد. كمان محمد عبد الغني لاعب نادي الزمالك يا غالي برضو، الراجل كتب وقال ربنا يهديكوا الكذاب بيروح النار. ليه قال كده؟ قال ان في خبر واشاعه برضو طلعت عليه ان نادي الزمالك وقع عليه عقوبه ماليه قدرها 100,000 جنيه بسبب تغيبه عن التدريبات، والراجل تغيب عن التدريبات بدون الحصول على اذن من نادي الزمالك، فتم توقيع عقوبه ماليه على اللاعب محمد عبد الغني، والكلام ده غير صحيح بالمره. وبكده تكون خلصت اخبارنا وخلصت كواليسنا. ما تنساش لو عجب حضرتك الفيديو اكيد هيسعدنا اشتراكك في القناه. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.